Salam alaikum wa rahmatullah. Dans cette séance, on va étudier l'équilibre d'un point matériel soumis à l'action des forces conservatives ودائما l'hypothèse de l'étude اللي خديناها سابقا هو أنه l'énergie potentielle dépend d'un seul degré de liberté أو une seule coordonnée أو la force conservative غنسميها مثلا F مثلا غادي ناخدو كتساوي F de X fois le vecteur unitaire EX ثم غادي نمشيو نشوفو وقتاش كيكون عندي ايكيليبر وغادي نشوفو لانتربريتاسيون على لينيرجي بوتونسييل غادي نحسبو لو ترافاي اليمونتير دو لا فورس اف دونك دلتا دبليو شنو كيساوي اف دو اكس فو او اكس سكالير دي او ام اللي تساوي اف دو اكس فو دي اكس ومن جهة اخرى شنو كيساوي موان لا ديريفي ou le moins DEP moins DEP donc شنو غادي يعطينا هادشي غادي يعطينا بلي f de x تساوي moins DEP sur dx نعقلو لهاد النتيجة هادي بالنسبة لليكيليبر حنا دائما دابا غادي ندرسو غير ليكيليبر à l'équilibre d'après le PFD ou le principe fondamental de la dynamique شنو كيكون عندي donc à l'équilibre كنعرفو انه لي فورس اولا لا سوم دي فورس كيساوي زيرو هنا عندي غير اف دو اكس دونك غتكون عندي اف دو اكس كتساوي زيرو انا غادي نديرو مثلا اكس كتساوي اكس او غادي نرمزو لها بالشكل التالي اف دو اكس او ايكالا زيرو ثم نعاودو اف دو اكس بالاكسبرسيون اللي لقيناها دونك موان دي او بي سور دي اكس في لو بوين اكس او ايكالا زيرو وبطبيعة الحال غيعطيني بلي نكتبوها بهذا الشكل أفضل دي او بي سور دي اكس دو اكس او إيكالا زيرو يعني l'image de x e par la fonction اللي هي la dérivée première de la fonction e p وهنا attention ما كنخدموش بلا dérivée temporelle de la fonction e p وإنما كنخدمو بلا dérivée par rapport à la variable أو à la coordonnée dont la force F dépend. On peut écrire l'énergie potentielle est extrémale à l'équilibre. Extrémale à l'équilibre. يعني admet un extrémum يعني soit un maximum أو un minimum. شفنا هاد القضية فاش كتكون لا ديريفي بروميير في واحد النقطة كتساوي زيرو كاين أن هاديك لا فونكسيون راه عندها قيمة قصوية في هاديك النقطة أو قيمة دنيوية وغادي نشوفو بلي عندنا deux types d'équilibre, un équilibre stable et un équilibre instable. D'abord, nous allons la différence entre l'équilibre, ou un point d'équilibre stable, et un point d'équilibre instable. غادي ناخدو un système unidimensionnel, مثلا نخدمو في un axe OX. غادي ناخدو une position d'équilibre. مثلا هي هادي x égale à xe. باش غادي نعرفو هاد لا بوزيسيون ديكيليبر واش هي اون بوزيسيون ديكيليبر ستابل او لا انستابل on va écarter le poids matériel de sa position d'équilibre يعني سوا نجروه في هاد لو سونس او لا في لو سونس opposé وغادي نشوفو quelle est la réaction du poids matériel او لا de la force F عندنا deux cas si la force F tend à faire revenir le poids matériel à sa position d'équilibre يعني إلا حاولت تردو لهاديك la position d'équilibre ديالو x égale à xe est une position d'équilibre stable الحالة الثانية le deuxième cas si la force F tend à faire diverger le poids matériel de sa position d'équilibre يعني حاولت تزيد تبعدو كتر على la position d'équilibre فهادي كتسمى une position d'équilibre instable نحاولو نعبرو على هاد المعطيات donc si la force F tend à faire revenir le poids matériel M à sa position d'équilibre donc AX égale à XE في هاد الحالة
عندنا une position d'équilibre stable. الحالة الثانية si f tend à faire diverger le point matériel M de x égale à xe, يعني de sa position d'équilibre, on a une position d'équilibre instable. دابا إلا اعتبرنا بلي la force F, l'expression vectorielle ديالها هي f de x fois un vecteur unitaire أو fois le vecteur unitaire ex. في هاد الحالة هاد f de x هذا n'est pas forcément هو le module de f، لأنه هذا ممكن يكون سالب. متفقين معايا؟ اللي كنشوف معايا الحالة الأولى إلا بغينا نرسمو l'expression vectorielle ديال f فاش كيكون x égale xe une position d'équilibre stable، بما أن هاد la force F tend à faire revenir le point M de sa position d'équilibre، فغادي تكون F مرسومة بالشكل التالي. إلا كان عندنا un point X ولا une position X كبر قطعا من XE، وإلا خدينا une position X اللي هي صار قطعا من XE، يعني إلا si on a écarté le point matériel vers la gauche، يعني إلا بعدناه في هاد المنحى هذا، كيفاش يمكن لينا نرسمو هاد المرة لا فورس اف؟ غادي نرسموها بالشكل التالي. اذا المنحى ديالها كيتغير على حساب واش بعدناها نحو اليمين ولا نحو اليسار. اذا كيفاش يمكن لينا نعبروا على هاد القضيه رياضيا على اون بوزيسيون ديكيليبر ستابل؟ الا كان اكس كبر من اكس او غادي تكون اف انفيريور ا زيرو، ولا اف دو اكس، حيت لاحظوا معايا الا كان اكس كبر من اكس او لو سونس ديال لا فورس اف اولا اف مع لو فيكتور اونيتير او اكس عندهم دو سونس اوبوزي، يعني هاد العدد هذا اللي هو اف دو اكس غادي يكون شي حاجه سالبه. وإلا كان اكس انفيريور ا اكس او غادي يكون هاد المره اف دو اكس شي حاجه اللي هي موجبه. اما في الحاله الاخرى الا عندي اون بوزيسيون ديكيليبر اللي هي انستابل، فاش غادي ناخذ مثلا اكس اون بوزيسيون اللي هي سوبيريور strictement من XE، le point matériel غادي يزيد يبعد، il va diverger de sa position d'équilibre، يعني la force F غتكون بالشكل التالي. إذن F غتكون موجبة، donc si X كبر من XE F de X est supérieur à 0، ولا كان X صغر من XE إلا خدينا هاد la position هادي le point matériel غادي يزيد يبعد، وبالتالي غادي يكون le sens de la force هو هذا، يعني غتكون f شي حاجه اللي هي نيجاتيف، دونك f de x inférieur à 0. دابا غادي نحددو ان كريتير دو ستابيليتي ولكن en basant sur l'énergie potentielle. شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو ان développement limité de la fonction EP، donc la fonction EP au voisinage de x égale à xe. المهم هنايا هذا بحال غادي نقولو une approximation de la fonction OP au voisinage de x égale à xe، تقريب تآلفي أو تقريب للدالة OP بجوار xe. هادي غادي تشوفها في الدرس ديال لو ديفلوبمون ليميت. المهم ماشي بالضرورة تفهموا منين جبنا هادشي هذا، المهم غادي توصلوا لها من بعد. غادي نديرو هنا OP de xe plus x moins xe fois la dérivée de EP sur dx de xe plus 1 على 2 fois x moins xe au carré fois la dérivée seconde de EP par rapport à x de xe. يعني l'image de xe par la fonction d carré EP sur dx. ثم مازال يمكن لنا نكملو، حنا غادي نحبسو غير على غير في هاد لوردر هذا كيتسمى ان ديفلوبمون ليميتي d'ordre de la fonction EP au voisinage de x égale à xe. بلا ما ندخلو اكثر في التفاصيل ديال هاد لا نوسيون، دونك غادي نمشي لهنايا وغادي نحسب لا ديريفي ديال او بي. قبل غادي نلاحظ بلي لا ديريفي بروميير او ليماج دو اكس او بار لا ديريفي بروميير دو او بي كتساوي 0، شفنا هادي سابقا. دونك هادي غادي تمشي، غتبقى ليا او بي تساوي او بي دو اكس او plus 1 demi fois x
moins xe au carré fois l'image de xe par la fonction d carré ep sur dx. ثم غادي نديريفيو دابا تبقى ليا dep sur dx تساوي la dérivée ديال ep de xe كتساوي 0 لأنه هذا ان سكالير ne dépend pas de x. ثم la dérivée ديال هاد لو بولينوم واحد على جوج تخرج برا فوا 2 فوا x moins xe فوا la dérivée ديال x moins xe اللي هي واحد. وهاد l'image de xe par la fonction d carré ep sur dx هذا راه ان réel ne dépend pas de x، يعني عدد غيخرج برا حتى هو. غادي نضرب فيه بشكل عادي. دونك غادي نختزلو هاد جوج مع جوج وغادي نحددو شنو كتساوي f de x. دونك f de x كتساوي ديجا بينا بلي كتساوي موان دي او بي سور دي اكس تساوي موان x moins xe fois l'image de xe par la dérivée seconde de la fonction ep. غادي نحتفظوا بهاد النتيجة هادي وغادي نناقشوا دابا جوج ديال الحالات. الحالة الأولى إلا كانت l'image de xe par la fonction اللي هي la dérivée seconde de ep صغر من زيرو. في هاد الحالة لو بوان x إيكال xe شنو تيمثل بالنسبة لا فونكسيون ep؟ غادي نجيو لهنايا وغادي نرسمو اون فونكسيون اللي هي ديريفابل اللي لا ديريفي ديالها كتساوي زيرو ولا ديريفي سكوند ديالها كتساوي اولا شي حاجة اللي هي صغر من زيرو. دونك غادي نرسمو هنا ep اون فونكسيون دو x. بما ان لا ديريفي اي نول دونك سوا يكون عندي هاد الشكل هذا اولا يكون عندي هاد الشكل. بالنسبة للحالة الأولى لا ديريفي سكوند هنا كتكون موجبة ولا سالبة؟ في هاد الحالة هادي كتكون سالبة وفي هاد الحالة هادي كتكون موجبة. إذا غادي نختارو الحالة الأولى غادي يكون الشكل بهاد الطريقة هادي وهاد لو بوان هذا هو x إيكال x. إذا شنو تلاحظو بلي لا فونكسيون ep admet un maximum en x إيكال x تقبل قيمة قصوية في النقطة x إيكال x. بغينا نعرفو دابا هاد الحالة اللي أنا كناقش فيها واش كتمثل ليكيليبر ستابل أولا ليكيليبر انستابل. يعني الحالة فاش كتكون ليماج دو xe par la fonction اللي هي la dérivée seconde de ep inférieure à 0. غادي نرجعو لداكشي اللي درنا في الأول. قلنا إلا كانت x كبر من xe f دو x صغر من زيرو وإلا كانت x صغر من xe f دو x كبر من زيرو هادي كتعطيني ليكيليبر ستابل والعكس ديالها كتعطيني ليكيليبر انستابل. لذلك غنمشي نشوف إلا كان x كبر من xe وإلا كان x صغر من xe أشنو هو لو سين دو f دو x. دونك هنايا إلا كان x كبر من xe شنو غيعطيني هادشي؟ غادي يعطيني بلي x موان xe كبر من زيرو. باش نعرفو شنو بغينا نأطرو هاد النتيجة هادي ناقص x موان xe فوا لا ديريفي سكوند. قلنا x موان xe أطرناه غادي ندخلو ناقص غيعطيني بلي ناقص x موان xe صغر من زيرو ثم غادي نضربو في لا ديريفي سكوند. دونك موان x موان xe فوا لا ديريفي سكوند دو ep. بما ان هاد الحالة اللي كناقشو فيها هاد القيمة هادي كتكون سالبة دونك الإشارة غادي تقلب وهاد الشي هذا ما هو إلا f دو x. دونك f دو x كبر من زيرو. والحالة إلا كان x صغر من xe غادي يخرج ليا العكس يعني f دو x صغر من زيرو. إذا هاد ليكيليبر هذا شنو هو؟ هذا راه ان équilibre x égale xe est une position d'équilibre instable. نفس القضية غادي نديروها في الحالة الثانية. الحالة الثانية إلا كان عندي l'image de xe par la fonction d carré ep sur dx carré كبر من زيرو. في هاد الحالة اللي بغينا نرسمو الشكل كيفاش غادي يكون بهاد الطريقة هادي.
هاد لو بوان هذا هو x égale xe. Donc la fonction liée EP. Donc la fonction EP admet un minimum قيمة دنيوية en x égale xe. في النقطة x égale xe. وفي هاد الحالة غادي نديرو نفس الشيء إلا كان x كبر من xe وإلا كان x صغر من x. هنا غتخرج لي f de x نيجاتيف وهنا f de x بوزيتيف. وهادشي هذا غيعطيني بلي x égale xe est une position d'équilibre stable. Donc à partir de ces résultats, on en déduit un deuxième critère concernant la stabilité de la position d'équilibre. إلا كانت l'image de xe par la fonction d carré EP sur dx كبر من 0 équilibre stable. Et si l'image de xe par la fonction dérivée seconde de EP inférieure à 0, on a une position d'équilibre instable. ملاحظة أخيرة في هذا الدرس. Remarque. إلا كان عندي un équilibre stable. Un équilibre stable. يعني la dérivée seconde de EP en x égale à xe est positive. Appliquons le PFD. M fois x de point تساوي f de x. وبالنسبة ل f de x كيف ما حددناها سابقا كتساوي موان x موان xe. Donc m fois x de point كتساوي موان x موان xe fois l'image de xe par la dérivée seconde de EP. ثم on pose x كبيرة كتساوي x موان xe. في هاد الحالة كنلاحظو بلي x de point ولا x point يعني grande x point كتساوي petite x point. Et la même chose pour grande x de point. لأنه كنعرفو أن xe un réel ne dépend pas de x. La dérivée ديالو هي 0. غادي نمشيو نعوضو في l'équation اللي حددناها سابقا. غادي تبقى ليا m fois grande x de point تساوي moins grande x fois la dérivée seconde de EP en x égale à x. Donc m fois grande x du point plus d carré EP sur dx carré fois x تساوي 0. غادي نقسمو على m تبقى ليا x de point plus d carré EP sur dx carré مقسوم على m. دونك واحد هذا فوا x كتساوي 0. وفاش فكرتكم هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دائما في لا ميكانيك دو بوين فاش كنشوفو ايكواسيون ديفيرونسيال بهاد الشكل هذا فهي ليكواسيون ديفيرونسيال d'un oscillateur harmonique. Donc l'équation différentielle d'un oscillateur harmonique. كنا شفنا في الباك بهذا الشكل هذا x de point plus k sur m fois x égale à 0. دابا فاش غتنفعني هاد لا كومباريزون كنلاحظوا بلي هاد لي دوز ايكواسيون ديفيرونسيال اون لا ميم فورم. غادي تنفعني si on peut ou si on veut modéliser le système mécanique étudié par un oscillateur mécanique ou un oscillateur harmonique. يعني الدراسة ديال هاد لو سيستيم هذا كتشبه الدراسة ديال لوسيلاتور هارمونيك ولا ديال لو سيستيم غوسور ماس. وهذه بعض المرات كتجي في سؤال مثلا كيقول لك في سؤال si on modélise le système étudié يعني لو سيستيم اللي خرجت لكم ليكواسيون ديالو بهذا الشكل هذا par un oscillateur harmonique, quelle est la raideur du ressort équivalent. غتقول له بلي يعني غنديروا المقارنه ديال هاد لي دوز ايكواسيون كنلاحظوا بلي لا raideur كتكون
مقسوم على ان مضروبة في x، كاين بالضرورة تكون x2 بوان معزولة بوحدها، هنا x2 بوان معزولة بوحدها. دونك هاد العدد اللي مضروب في x اللي هو لا dérivée seconde de EP sur m هي نفسها k sur m. دونك la raideur du ressort équivalent كتساوي l'image de xe par la dérivée seconde de la fonction EP.